مشاهدي قناة باستارز، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. ومن ديار الغربة وجه الفنان فيصل مليون رسالة للأولياء والشباب بأخذ الحيطة والحذر من غدر رفقاء السوء وانتشار ظاهرة الاغتصاب في الآونة الأخيرة. و la plus importante هي عسوا ولادكم وعسوا بناتكم، وخاصة البنات. أنا نهضر معاكم كيما خوكم الكبير، والله العظيم ديروا عقلكم شوية. ماشي أي واحد نتوما طلع يغني لكم غنيات تطلعوا معاه ومنا وكاع، ها non. وما اياك واحد شارب وكدا ومنا كيما هضرت هذيك حبيبتنا، فواحد داير قاعد العفايس نجمحتي قتلك، ماشي غير فيوليك يقطعك طرف طرف. تما dans ce cas-là انت ال viol هارب وانت تجري موراه اكثر من هشام القروج. ديروا عقلكم البنات شوية، كونوش جايحات. شي واحد اللي يجي يغني لك اغنية امنية. او نهضر معاكم كيما خوكم ودبروا راسكم، هذه نصيحة. وبالنسبة للذكور ça reste toujours واحد اللي يدنا المراة بلا رضايتها ماهوش راجل، هذه هي، ما يميريتيش كلمة راجل، parce que الراجل الحقيقي ما يحقرش المراة، هذه هي. وحبسونا التمسخير هذا تاعكم، ووصوا ولادكم، وصوا ولادكم، وصوا ولادكم يردوا بالهم من هاد العفايس هادو. كيما كاين ولاد الحرام كاين بنات الحرام. هيا تهلاو في رواحكم. دوكا انا الممضي اسفل، عندي لكم consentement. انا الممضي اسفلو سيد فيصل مينيو. هاي الساعة شحال؟ 14:20 بتوقيت مونريال. غلقت هاد ال sujet نهائيا. ومني لكم احلى سلام لاحلى متابعين في العالم. اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس وانتظروا كل جديد على قناتكم باستارز.